بس تعرفين انت احلى من الصور بهواي. شكرا، انت همينه شكلك يختلف عن الصور. اني اخذت اجازه على مودك. اتمنى ما تكون تندمت. لا بالعكس، اني كلش يعجبني البنية الفرفوشه اللي دمها محبوب المرحه مثلك. زين انت ليش طلبت تشوفني؟ شوفي صحيح أنا ما صار لي فترة كلش كبيرة أعرفك، بس كلش عاجبني أتعرف عليك أكثر وأتقرب منك أكثر. بس يعني أنت بعدك ما تعرف عني شيء. okay يلا أعرفك أكثر. بس يعني أكيد ما حنقعد اليوم كله نتعرف. عندك شغل؟ مشغولة شيء؟ لا مو شغل، بس يعني عندي أمور أخرى مرتبطة بيها. مثل شنو؟ لازم أروح أخذ ابني من المدرسة. ابنك؟ مو قلت لك بعدك ما تعرفني؟ عندي ولد. بس أنت ما قلتي إن أنت متزوجة أصلاً. لا مو متزوجة، منفصلة. بعدك تريد تتعرف علي؟ اعطيني دقيقتين. تمام؟